خلاوها الناس القدام الفياق بكري بالذهب مشري، ولكن دابا حنا لا فياق بكري لا ذهب مشري. Please go away. Let me sleep for the love of God. من اكثر المشاكل اللي ما كتخلينا ندير والو هي انه النعاس ديالنا مخربق وما منظمش. وإلا حتى انت اولا انت من الناس اللي ما كيفيقوش بكري، انا متاكد انه مورا هذا الفيديو غتولي تفيق بكري وغادي تولي ديما فايق بكري بلا منبه وبلا ما حتى شي واحد يفيقك. يعني غتبقى تفيق بطريقه الصحيحه وغيولي يعجبك الفياق بكري. ولكن اولا خاصنا نعرفوا شحال خاصنا ننعس من ساعه باش الجسم ديالنا ياخذ الكفايه ديالو ديال النعاس وباش تكون مستعد لنهار جديد بلا حتى شي ضروره مشكله في العقل ديالك. وغالبا الجواب ديال هذا السؤال غيكون 7 حتى 8 السوايع. ولكن الا قلت لك يمكن تنعس غير قل من هذا الشيء، ولكن بشرط تكون الجوده ديال النعاس ديالك مزيانه، غادي تكون احسن الا نعستي اكثر والجوده ديال النعاس ديالك ضعيفه. غتقول لي كيفاش؟ الا خدينا مثلا شي شخص ما كينعس حتى ديك الجوج او الثلاثه وما كيفيق حتى ل 11 و 12، راه هنا واخا نعس 10 ولا 11 السوايع راه غيفيق كامل مخربق وزيرو انرجي، وما فيه اللي يدير حتى شي حاجه وغيكون معكاز النهار كامل. وفي المقابل الا جبنا شي شخص نعس قبل 11 مثلا نعس في 10 ونص وفاق في الخمسة، فانا واخا نعس قل من 8 السوايع ولكن الطريقه اللي نعست بها مختلفه وغادي يفيق كامل شبعان نعاس وناشط. ولكن هنا غتقول لي انه الا بغيت نعس بكري مثلا في 10 ونص باش نفيق بكري راه غتكون شبه مستحيل لشي شخص موالف ينعس حتى لوحده ولا جوج. وحتى الا بغيتي مثلا تجرب تنعس بكري ما غاديش يديك النعاس وغادي تقلب في الفراش ديالك حتى يجي ديك الساعه اللي موالف تنعس فيها غادي تنعس. وهنا غادي نستحضروا واحد من اهم الهرمونات وهو هرمون الميلاتونين. وإلا ما عمرك سمعتي بهذا الهرمون فهو المسؤول عن النوم، يعني الساروت باش تنعس. وهذا الهرمون كيفرزو الجسم ملي كتوصل وقت الظلام، يعني قرب وقت النعاس، والعكس في النهار حيت الضو ما كيخليش داك الهرمون يتفرز. وإلا وصل وقت النعاس وما جاكش يعني انه عندك تاخر في فرز هذا الهرمون. ومن الحوايج اللي كتاخر الفرز ديال هذا الهرمون عندنا التليفون، يعني خاصك على الاقل ساعه قبل النعاس تحيد التليفون حيت داك الضو ديالو ما كيخليش الميلاتونين يتفرز. والحاجه الثانيه اللي هي ماده الكافيين. والكافيين هي ماده كتواجد في بزاف ديال الحوايج منها القهوه اللي هي الاولى اللي كتحتوي على الكافيين، وعندنا اتاي والشوكولات ومشروبات الطاقه وحتى المشروبات الغازيه، ولكن هادو بكميه اقل. واللي كيحتوي على الكافيين كثر هو القهوه. داكشي علاش الا شربتي مثلا القهوه بالعشيه ولا بالليل فكون على يقين انه ما غيجيكش النعاس بكري. والمهم هذا الموضوع ديال الكافيين غنخليوه حتى الحلقه الجايه وغادي ندوي عليه. ودابا وصلنا للطريقه باش تنعس بكري. ولا بغيتي تنعس بكري راه ماشي غتسنى حتى تبغي تنعس وتبغي يجيك النعاس، لا، خاصك توجد النعاس ديالك قبل. واللي قلنا انه ممنوع التليفون ساعه قبل وممنوع الكافيين. يعني مثلا باغي تشرب قهوه خاصك تشربها قبل 10 ولا 12 ساعه من النعاس. وثالث حاجه واللي هي خاصك تعيا، خاصك تحرك في النهار ديالك. راه مثلا هادوك اللي كيخدموا النهار كامل وسمره راه واخا ما يديروا هادشي كامل اللي قلت غير غادي يوصلوا للدار ويحطوا راسهم غيديو بالنعاس، حيت الجسم ديالهم عيان وخاصو ضروري يرتاح. وما تسناش انه انت النهار كامل مقابل التليفون ومسكي في البلاصه ديالك، راه من الطبيعي انه يوصل الليل وما يجيكش النعاس حيت الجسم ديالك النهار كامل مرتاح. يعني حاول تحرك ودير شي رياضه. المهم غادي نوقفوا هنا، وهذا الفيديو راكو على شكل اجزاء بحكم انه فيه بزاف من التقال وموضوع كبير. والحلقه الجايه غادي نتعمقوا فيهم ونوصلوا لحل نهائي باش نعس بكري وتفيق بكري. يلا وصلتوا لهنا وعجبكم الفيديو ما تنساوش معكم واحد لايك وكومنت باش نعرف بلي راكم مهتمين بهذا الموضوع. كان معكم ماين الدارجه، تلقاو في الفيديو الجاي.